أين كنت يا أحمد إلى هذا الوقت؟ عفوا يا معلم، ذهبت لأجدد الوضوء. لم لم تكتب الدرس يا خالد؟ انشغلت البارحة بخدمة والدي. لم لم تكتب الدرس؟ فقدت قلمي يا معلم. لم لم تتقن حفظ درسك يا خالد؟ معذرة، سأتقن فيما بعد إن شاء الله. أهذه الساعة تحضر في المدرسة؟ عفوا يا معلم، ذهبت لأجدد الوضوء. ما هو سبب غيابك بالأمس يا محمد؟ كانت تدهورت الأوضاع في المدينة. لم تصفر في الصف ألا تستحي؟ معذرة، لا أكررها. لماذا ترتكز على الكتاب؟ أما تحترم؟ معذرة، سهوت ولم أشعر. من لطخ الجدار بالحفظ؟ أخطأت فأرجو المسامحة سأنظف. لماذا تفسد بيئة اللغة العربية؟ معذرة يا أستاذ، سأواظب على البيئة إن شاء الله. لماذا لونك متغير؟ أشعر بصداع وأريد الاستراحة. من الطالب الذي لم يحل التمارين؟ هل كل من التمارين؟ هل فهمتم الدرس أم لا؟ نعم، فهم الدرس والحمد لله.